السلام عليكم، سفيان ميماتي معكم من مدينة الأربعاء. اليوم رانا السبت 25 فيفري. ناس الأربعاء المحترمين، تبعوا الفيديو للآخر يرحم والديكم. ومسؤولين تاع الأربعاء صحيتو، عيطوا لي مواطنين قالوا لي يا ميماتي هذه القنطرة تاع واد الجمعة. شوفوا راني في واد الجمعة، شوف هذه القنطرة كاين مجموعة سرقوا الحديد هذا تاع القنطرة هنايا. هذا l'ache، هذا كان الحديد كيما هذا راهم يديمونطو في القنطرة تاع واد الجمعة. كيما راكم تشوفوا يسرقوا في الحديد هذا، راهم يقطعوا فيه هذا هكذا. قالوا لي يا ميماتي راهم يجوا في الليل على الوحده. ماذا بيا السلطات الامنية ديروا دوريات جواياها الزوج ثلاثة الوحدة هكذا. هذه القنطرة تاع واد الجمعة، وهذا ال tuyau اللي قلت لكم كان يبردي خاصو boulon. هذا كيما قالوا لي تاع l'ADE داروا عملية تخريبيه، جاو يسرقوه. دوك كي درت لهم فيديو جاو خدموه تاع l'ADE، راهم مشكورين. هذا الا شفيتو عليه هذا نحاولوا les boulons باه يسرقوه. كي درت فيديو انا جاو تاع l'ADE قالوا لي باللي كانوا يسرقوه، ماشي حنا خليناه. وتبعوني يا هنايا يا ماذا بيا قوة الصاعقة المحترمين وقوة الدرك، راهم يجوا هنا مجموعة يقعدوا هنا يزطلوا هنا يقعدوا يشعلوا النار. شوفوا بعينيكم هنا راهم يقعدوا des voyous هنايا يقعدوا يزطلوا. ها الدليل، ها شوفوا بعينيكم، ها هما الحجر يلعبوا الدومين هنا ويزطلوا. شوفوا بعينيكم هكذا. ماذا بيا قوات الدرك هذه بلاصة ديروا لها دورية تحت القنطرة تاع واد الجمعة. شوف.